هنا السؤال بيقول ايه؟ Which one of the following is most likely to be a contraindication for tocolysis at 28 weeks of gestation؟ يعني ايه الحاجة اللي contraindication لاستخدام التوكوليسيس في دول؟ وجايب مجموعة حاجات. هو التوكوليسيس اللي هو يعني افكركم بيه ده كان obstetric procedure carried out with the use of medications بهدف ان احنا نقلل الكونتراكشن في اليوترس ونديلاي الدليفري بتاع الفيتس في الومن في البري ماتيور كونتراكشنز. فاساسا هو بينهبت الايه شويه اليوتراين ايه كونتراكشنز. طب هنا لما نيجي نفكر، هو لو تفتكروا في الابرابشو بلاسينتا كان بيبقى اليوترس تندر وتنس جدا، لان مع البليدنج اللي بيحصل الماسل كونتراكشن ده احد الميكانيزمز اللي ممكن تضغط على البلاد فيسلز شويه وتقلل معدل البليدنج. فوجدوا لما بنمنع الكونتراكشن ده بالتوكوليسيس، بتبص تلاقي البليدنج زاد والاوتكم للفيتس بقى اسوأ، يعني المورتاليتي بقت اعلى. فاي سسبكتد ابرابشن بلاسينتا او بلاسينتال ابرابشن ممنوع فيه هنا هو في الوقت ده ان احنا ندي ايه توكوليسيس، ممنوعه فيهم لان دي ممكن تبص زودت الايه منعت الكونتراكشن اللي هو منع سن البليدنج وزاد البليدنج، وبالتالي ايه الانفانت مورتاليتي تزيد. الاسيمتوماتيك بكتيريا او ستريبتوكوكال بكتيريا، يوتراين فايبرويد، كونتراكتد بيلفيس، كل دي ما هياش ايه كونترا انديكيشن عنيف لموضوع التوكوليسيس بالمقارنه بايه بالسسبكتد ابرابشن اللي 100% زودت الايه المورتاليتي في الحالات دي. فهو هنا هو ده الموست كومن توكوليتيك ايجنتس، بيقول لك المغنيسيوم سلفات والاندوميثاثين والنيفيديبين، ثلاثه مشهورين قوي اللي هو التوكوليتيك ايجنتس اللي بتديلي الدليفري تقلل الكونتراكشن. عشان كده انا ما اقدرش اديها في كونديشن الايه الابرابشو بلاسينتا اللي هي الكونتراكشن اللي موجوده دي هي الايه مقلله سنه درجه الايه البليدنج، وبرغم كده حاصل بليدنج. لو انا منعتها بقى كمان شوف بقى اللي ممكن يحصل. فسواء المغنيسيوم سلفات، اندوميثيل، نيفيديبين، دول توكوليتيك ايجنتس بتستخدم في البري تيرم تو ديلاي الايه البريجننسي شويه لحد ما ايه ما يبقى البيبي يبقى مور ايه ماتيور. typically دلوقتي بنافويد البيتا مايميتيك ايجنتس such as تربيتالين لان لقوا السايد افكتس بتاعتها عاليه قوي، والاتجاه كله دلوقتي للمغنيسيوم سلفات، اندوميثاثين والنيفيديبين كتوكوليتيك ايجنتس تو ديلاي الايه اليوتراين كونتراكشن سنه وتقلقوا للدليفري بتاع الفيتس في الومن اللي عندهم بريماتيور اي ار بري تيرم اي كونتراكشن. ولكن زي ما ذكرنا هي ممنوعه تماما ايه في حالات الايه السسبكتد ابرابشن، لانها تمنع ميكانيزم هو نفسه منع مقلل سن البليدنج، يحصل بليدنج جامد جدا والانفانت مورتاليتي ايه او النيونيتال مورتاليتي تبقى عاليه قوي. اللي هنا عندي 22 year old primary gravida في 34 weeks gestation presents with moderate vaginal bleeding and no uterine contractions. يعني واحدة اهي 34 week عندها moderate vaginal bleeding ومفيش uterine contractions. الله، ده بقى كده ده احنا داخلين في serious condition ايه او serious obstetric condition. The following sequence of examination is the most appropriate. هل نعمل digital examination الاول ولا نعمل speculum ولا نعمل ultra sound ولا ايه؟ هو شوف يا جماعه، لو عملنا digital examination وكانت في بلاسينتا بريفيا ممكن نزود البليدنج ويحصل مشكله. هي عندها مودريت دلوقتي هنضيعه اكتر. ففي الحاله دي اللي خطيره جدا ان انا ابدا بديجيتال اكزامينيشن. يبقى انا هبدا بحاجه ايه نون انفيزيف. امن حاجه في الحالات دي ان انا اخد الترتيب الاتي: التراسونيك، هو ده مش انفيزيف خالص، فانا هبدا بحاجه التراسونيك من بره اشوف الوضع البلاسينتا ايه، هل اقدر ادخل ديجيتال ولا لا، وبعد كده ادخل بسبيكيولا تبص بصه، وبعد كده اقدر اعمل الايه الديجيتال اكزامينيشن. يبقى في ترتيب لما يبقى في فاجينال بليدنج، ولا خايف من احتمالات ان البي في اكزامينيشن ممكن يزود البليدنج في بعض حالات البلاسينتا ابنورماليتيز. فمن الامن ان انا اعمل الترا ساوند في الاول
وبعد كده ادخل اتفرج اشوف بسبيكولم، وبعد كده اعمل الديجيتال اكزامينيشن. مفيش داعي ان الواحد يتطوع ويعمل ديجيتال اكزامينيشن، لانه ممكن يكون في حالات تبص تلاقي البليدنج زاد بعده. فدايما ندخل بالنون انفيزيف للمور فالايفالويشن اوف patients with vaginal bleeding هنا during late pregnancy aims to exclude potentially serious causes of bleeding زي abruptio placenta, placenta previa, vasa previa والuterine rupture. ده الايم بتاع الايفالويشن، exclude potentially serious causes of bleeding. طبعا لو كانت placenta previa عملت ديجيتال ده الاول بقت مشكله، هزود البليدنج. الالترا ساوند هيديني فكره كويسه جدا، سبيكولم بيديني لوكال فيجن معقول، الديجيتال اكزامينيشن بعد كده ممكن يبقى متاح لو قدرت اعمله. في ريد فلاجز الحقيقه مع الفاجينال بليدنج لازم نبقى عارفينها. يعني هو اي طبيب ممكن يواجه حاله فاجينال بليدنج، واحده عندها فاجينال بليدنج وهي بريجننت، في ريد فلاجز ما فيهاش هزار، دي لازم تدخل في حيز الامرجنسي على طول، اللي هي ايه هم الهايبوتنشن، معناها داخله في شوك، تنس تندر يوترس، ده ابرابشو بلاسنتا احتمال كبير، فيتال ديستريس يعني البيبي دخل والجنين داخل في ديستريس، loss of heart sounds مثلا او براديكارديا، variable or late decelerations detected اثناء المونيتورنج، كل دي تقول لي في فيتال ديستريس. كل دي ريد فلاجز محتاجه حد يكون اكسبرت في ديلينج مع الحالات دي، يتدخل وتدخل على الامرجنسي اوبستريكس، حاجه مش هزار. فيوم يوم ما الاقي فاجينال بليدنج في واحده في ليت بريجنسي، في مجموعه، في الاول اعمل الترا ساوند، وبعد كده ابص اشوف بسبيكولم، بعد كده اعمل ديجيتال اكزامينشن. ما ابداش بده ابدا الاول عشان ما ازودش البليدنج في بعض الحالات. الريد فلاجز عندي اللي تخليني تتنقل لامرجنسي بدون هزار، يعني الهايبوتنشن، تندر يوترس وتنس، واي وجود لاليمنت له فيتال ديستريس. 3 دول ريد فلاجز لازم نعرفهم كويس قوي. عندي بعد كده تشايلد عنده 2 سنين والويت بتاعه 12 كيلو جرام. What is the maintenance fluid requirements for him if he is severely dehydrated؟ دي الكالكوليشن بتاعه ده اتكرر في اسئله كتيره جدا، وهو ليه طريقه حساب لطيفه قوي. ان في التشيلدرن اللي هو الولد كان وزنه كام نفتكره كده مع بعض، كان وزنه 12 كيلو جرام، بس عشان نفتكر. فانا هاجي هنا على 12 كيلو جرام يبقى في الحته دي اهو، تشيلدرن 11 يبقى 12 كيلو، بنديله بقى 1000 مللي لتر لو انا عاوز اعوضه، زائد 50 مللي لكل كيلو جرام فوق ال10، هو 12 يبقى 50 وهو 2 فوق ال10 يبقى 100، هنديله 100 مللي زائد ال1000 يبقى 1000 و100، وهي دي كانت الاجابه فعلا 1100. يبقى التشايلد ده 12 كيلو جرام، المينتننس فلويد بتاعه كان 1000 التقليدي وزائد 2 500 مللي لكل كيلو جرام بعد ال10، فهو 12، فهنديله 100 فوق الالفايه دي، هيبقى 1100. وادي الفورمولا مره ثانيه، تقدروا توقفوا الفيديو هنا وتذاكروها كويس لو حد عاوز يبقى متمكن من هذه النقطه. السؤال اللي بعد كده، 10-year-old girl presents with symptoms of upper respiratory tract infection. She is incidentally noted to be hypertensive on examination. يعني احيانا كده في مرات كان الكلينيكال اكزام بتاعها بيبقى عندها هايبرتنشن، ده حاجه مش عاديه في طفل عنده 10 سنين. اوكي. her systolic blood pressure كان 116 على 75. which is at the 95th percentile for her weight and height. يعني لما تقاس دلوقتي كان within يعني 95th، عالي سنة بس مش خارج لسه على النورماليتي، بس في العالي، في الاتجاه العالي. What is the next best step in management؟ شوفوا، طفلة في كذا مرة اتقاست كانت هايبرتنسيف وحاليا اتجاهها في العالي، ده احتمال كبير حد بيجي له episodes of hypertension لاسباب هرمونال، ممكن فيه كروموسيتوما، ممكن اي حاجه، اسباب عديده. فلازم في الحاله دي ان احنا نتابع هل ده هايبرتنشن بجد، هل في episodes بتيجي في اوقات معينه، هل ليه علاقه، ولذا احسن حاجه ليهم دول ان هو نعمل ambulatory blood pressure monitoring او measurement. هو ده احسن حاجه. مش معقول ادخل اعمل رينال بايوبسي ولسه انا اصلا ما اتاكدتش الوضع،
ادميشن تو هوسبيتال فور انتي هايبرتنشن، انا ما اعرفش الكوز اصلا هادميت ايه. كل ده ان انا استخدم كف مختلف، مش معقوله كل دول كانوا ايه غلط. اللي ما عملش حاجه لان هايبرتنشن ديفايند، لا الكلام ده برضه، لان مرتين اتقاست كان هايبرتنشن، لازم اعمل حاجه. وقلنا مش معقول ادخل في رينال بايبسي، امن حاجه ان انا اطمئن الضغط ده فعلا بيعلى ما بيعلاش، بيوطى ما بيوطاش، اعمل امبولاتري بلاد بريشر ميجرمنت لهذه الحاله. ان هو بتخلي البني ادم في جميع الاوضاع والجال بيتقاس له البلاد بريشر على طول، ونقدر نشوف الريكوردز والريبورتس دي، ونقدر نقول والله ان البنت دي والله كل يوم مثلا او كل يومين بيجي لها ابيزود اوف هايبرتنشن جامده، بالذات لما كذا ولا كذا ولا تاكل كذا. اقدر اريليت بعض الاشياء واعرف بيجي ابيزودز اوف هايبرتنشن ولا الموضوع ايه بالظبط. فدي اول وان ستيب لو انا شاكك وقلق والمقاييس بتختلف كده، ان انا اطمئن اعمل امبولاتري بلاد بريشر مونيتورنج كام يوم، واشوف الايه وضع ايه العيانه دي في الحياه والاكتيفيتي العاديه، ايه البلاد بريشر اخباره ايه عند الطفله دي. اذا طلع عالي ابدا اشوف بقى ده هل دي الاتاكس دي في سبب ليها في سكندري كوز، وابدا ادور عليه وادخل في انفستيجيشنز الى اخره. والى اللقاء ان شاء الله مع الموديول القادم باذن الله. شكرا جزيلا.